حبيبتي، صديقتي منذ ايام الطفوله. منذ ايام الفقر. بالتاكيد. ما شفتي المز الحلو الصاك فات منا اجى؟ شفتي ايش قال؟ اجا سالني عنك وراح. وش قال؟ ظل يتلفت منا ومنا مثل الحرامي. قلتي له؟ اكيد خبثتي. لا، ظل هيك فاتح عيونه مثل البومه. الحكي صار ايش صار؟ ما سالك عني؟ قال لي: هذا صاحبك الخشن خوش زلمه، وينه؟ وانت منين اللي صاحب خشن؟ لا، يعني قصدي هاي صاحبتك الاموره الحلوه وينها؟ اي حبيبتي، قلتي له راحت الحمام؟ لا، قلت له راحت الشرم الشيخ الصيف. طبعا قلت له بالحمام. اقول لك، ما طلب تليفوني؟ طلب تليفونك وطيت اياه. يا عيني مبخوته وحظك بالمكان، قابل مثل توفيقي. اوي، ما علي بيك، ما علي بهذا الكلام. خل اشوف تليفوني، وين تليفوني؟ يمكن بالجنطه، يمكن داز لي message. حياتي، تليفوني ماكو، تليفوني وين؟ اقول لك، ما شفتي تليفوني وينه؟ انت مو قلتي لي طه اياه؟ شلت التليفون وطيت اياه. طيتي تليفوني؟ اليوم انا على ابو توفيقك.